السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. الوصفة ديال اليوم إن شاء الله هي الكفتة بالطريقة التقليدية المغربية، يعني غنتبلوها بالتوابل وبالبصلة القزبر المعدنوس، يعني الطريقة التقليدية لتحضير الكفتة اللي كتشوى فوق الفخر، ولكن غنطيبوها بواحد الطريقة سهلة. غنعملوها في الفران، الطعم ديالها جد لذيذ، فيها الطعم ديال الشواء، وإن شاء الله كنتمنى يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه. ونبداو بسم الله. طبعًا باش نحضروا هاد الكفتة هادي كنحتاجو الكفتة اللي كتكون مطحونة، كيف ما كتلاحظوا هنايا الكفتة ديال الحولي كتكون مشحمة وما عندنا ما نديرو، هذه هي الكفتة ديال الحولي، ما منه هروب هاد الشي. آمم، كنحتاجو يعني حسب الرغبة ديالكم. أنا هنايا عندي 2 الكيلو، النُص غنطيبو اليوم والنُص غنحتفظ به ليوم آخر إن شاء الله. كيف ما قلت عندي هنايا 2 كيلو ديال الكفتة، 2 بصلات صغار، ممكن تستعملوا بصلة كبيرة. القزبر المعدنوس تقريبا هاد القدر هذا اللي كتشوفوه هنايا. غنستعمل ملعقة صغيرة د الملحة، ملعقة ديال الكمون، البابريكا، غنستعمل شوية ديال السودانية، الفلفل الأسود، الكزبر اليابس، الحبوب طبعا مطحون. هاد الكمية كتبقى على حسب الرغبة، كاين اللي كيبغي العطرية بزاف، كاين اللي العطرية كيبغي العطرية شوية. هنايا كنوريكم، يعني بغيت نشارك معكم طريقة اللي ماشي تقليدية في تقطيع البصل. كيف ما كتلاحظوا هنايا كنستعمل أنا موس كبير يكون حاد، وكنستعمل هاد الطريقة هادي كتجيني سهلة. من بعد كندوزو الموس على البصلة، كنبقاو ندوزوه نديوه ونجيبوه حتى كتولي البصلة مشلضة صغير. هنايا ضروري نشلضوها، ما نطحنوهاش في الآلة، إلا طحناها غتطلق الماء ديالها ومن بعد الكفتة غتجينا مية. هذه هي الطريقة التقليدية المغربية كيفاش كنشلضوا البصلة. يستحسن أننا نستعملو موس صغير. علاش ما كتعجبنيش أنا بزاف هاد الطريقة هادي، لأن الماء ديال البصلة كيسيل على اليد، من بعد كتبقى ريحة البصلة في اليدين، وأيضا كيطير الماء ديال البصلة يعني اللي كيتسبب في نبقاو نبكيو وينزلوا الدموع. فالطريقة الأولى اللي وريتكم كتعطي نفس النتيجة وسهلة، يعني كنقطعو فوق الخشبة. المهم بغيت نتقاسم معكم هاد الحاجة هادي اللي تعلمتها من برامج ديال الطبخ. ف استعملوا في الحقيقة الطريقة اللي كتجيكم سهلة. هنايا كنقطعوا أيضا قزبر المعدنوس رقيق جدا. كيف ما قلت يستحسن أننا نقطعو هادشي بالموس، ما نستعملوش الآلة الطحانة، لأن ما بغيناش هادشي يولي فيه الماء بزاف، من بعد غتجيكم الكفتة ميها بزاف. فكنقوم بتقطيع البصلة وقزبر المعدنوس بحال هاد الطريقة هادي. ضروري ما يكون القزبر المعدنوس شوية كتير، لأن الكفتة هادي خصنا نتبلوها باش تجي لذيذة. كنضيفوا البصل، أولا ضفت التوابل كيف ما شفتوا، وأيضا غنضيف البصل اللي قطعناه قطع صغيرة جدا مشلط، والقزبر المعدنوس. هنايا الطريقة التقليدية هي شنو كانوا كيعملوا الناس شحال هادي، كيطحنوا هاد القزبر المعدنوس، البصلة، التوابل مع اللحم، يعني كتقطعوا اللحم ويضيفوا لها هاد الشي، ومن بعد كيطحنوها المرة الأولى وعاود كيطحنوها المرة الثانية، وكاين اللي كيطحنها المرة الأولى بلا توابل بلا والو، المرة الثانية عاد كيضيف لها هاد الشي. حنا طبعا أنا ما يمكنش ندير داكشي عند الكسار، لأنني أنا ساكنة ماشي في المغرب. شريت الكفتة عادية وضفت لها التوابل وهاد الشي. هنايا كتبقى هاد العملية ديال المزج هادي ضرورية، يعني بحال اللي كنعجنوا الخبز، حنا كندلكو هاد الشي مزيان حتى كيتدخل ديك التوابل وداك البصلة وداك القزبر المعدنوس تقريبا كدوب مع ديك الكفتة. هنايا قررت نضيف واحد نصف ملعقة صغيرة ديال السكينجبير وملعقة صغيرة ديال الخرقوم أو الكركم البلدي، غير باش نزيد شوية ديال اللون وشوية ديال الطعم. ممكن تستغناو عليهم إلا بغيتو. أيضا زدت شوية الكمون، لأن الكمون ماشي بحال ديال البلاد، هنايا أنا ساكنة في الخارج ماشي في المغرب، فما كيكونش قوي بزاف. ديال المغرب يعني غير ملعقة صغيرة تكفي. هنايا زدت واحد شوية. طبعا التوابل كتبقى على حسب الجهد ديالها، كاين توابل اللي كتكون طرية ما كنحتاجوش بزاف. كيف ما كتلاحظوا كنستمروا في الدلك ديال هاد الكفتة هادي، وإلا عندنا الآلة اللي كنطحنوا الكفتة كنعاودوا نطحنوا هادشي كيف ما قلت المرة الثانية باش كيندمج هادشي مزيان وكتذوب هذيك البصلة والقزبر المعدنوس مع الكفتة. هنايا غادي ندهن واحد الصينية ديال الفران بشوية ديال الزيت ماشي بزاف، وغنشكل
يعني الكفتة كتبقى لكم على حسب الرغبة، بغيتو تعملوا طروفة كبار ولا بغيتوهم صغار، بغيتوهم مدورين أو طوال، على حسب الرغبة ديالكم. أيضًا بالنسبة للناس اللي عندهم الفاخر اللي ممكن يشوي فوق الفاخر كيبقى أحسن، كيبقى هو أحسن حاجة، ولكن الناس اللي ساكنين في الخارج كاينين الناس اللي عندهم ممنوع يديروا الباربيكيو، إلا كانوا في شي بلاصة عمومية كتسمح باستعمال الباربيكيو. أنا فين ساكنة ممكن، ولكن صعيب شوية لأن كاينين ناس فوق مني، فما كنبغيش نزعجهم عفوا، فكنستعمل هاد الطريقة اللي غنوريكم دابا، وكتعطي واحد النتيجة هائلة، واحد الطعم لذيذ جدا لهاد الكفتة، فحال الا تقريبا شويناها فوق الفخر. انا غنقوم بتشكيل هاد الكفتة هادي فحال هاد الشكل هذا اللي كتشوفوه هنايا. طبعا كيف ما قلت لكم الكفتة ديال الحولي هي فيها الشحم بزاف، يعني ما غتبقاش بحال هكذا، غتصغار تقريبا النصف ديالها كله غيدوب. الشحمة اللي في هاد الكفتة هادي كلها غدوب. فهذا هو الشكل ديالها. نشعل الفران نشغل الفران على درجة حرارة 200، وغندخل هاد الصينية هادي للفران طيب تقريبا واحد 20 دقيقة. المهم كيبقى عيننا ميزاننا. كيف ما قلت لكم الجزء الثاني غنوضعو على هاد الشكل في واحد البلاستيكة، بلاستيك غذائي خاص بالمجمد، غنطلقوه بحال هاد الطريقة هادي وغنوضعوه في المجمد. هاد الطريقة هادي كتسهل علينا ملي بغينا نجبدو الكفتة دغيا كديكونجولا، يعني ما كتبقاش مجمدة مدة طويلة، دغيا كتطلق راسها وغنوضعها في المجمد اليوم آخر إن شاء الله. كيف ما قلت لكم الكفتة اللي عملناها في الفران كتبقى عيننا ميزاننا، يعني كان ماشي ما خصناش نخليوها حتى تيبس وتكرم، بمجرد كنحسو بها طابت كيف ما كتشوفوا هنايا. يعني ممكن نفتحوا شي وحيدة الا بات لنا طابت من الداخل صافي كنجبدوها. هنايا غنستعمل الطريقة ديال الفحم، غنحط هاد 2 طريفات ديال الفحم فوق البوطة حتى يشعلوا مزيان ويتحمر، يعني يبانوا لنا ولاو جمر. غنوضع واحد الزليفة اللي زدت عليها داك الزيت نيت اللي داب من الكفتة. غنغطي الكفتة بالبابي ألومنيوم. ممكن تستعملوا صينية تانية إلا كبار من هاد الصينية هادي. المهم هو ملي غنوضعوا الفحم في هاد الزيت هذا غيعطي واحد البخار، بغينا هداك البخار ما يهربش من هاد الصينية هادي، يبقى لداخل بحال اللي كتلاحظوا هنايا. غنوضعو بمجرد هداك الفحم ما غادي يقيس الزيت غيطلق واحد البخار. غنسدو هاد الصينية هادي مزيان، غنغلفوها وغنخليو هاد الكفتة هادي مع هاد البخار هذا تقريبا واحد 5 ل10 ديال الدقائق. ممكن تردوها في الفران. الفران طبعا كيكون سخون ولكن مطفي، وكنخليوها حتى كتشرب هذيك النسمة ديال الشواء أو ديال الفاخر. وهذا هو السر اللي كيعطيها هذيك اللذة فحال الا مشوية فوق الفاخر. كيف ما كتلاحظوا هنايا الفحمة كتلقى بزاف ديال البخار، كنسدو عليها مزيان ونخليوها من 5 إلى 10 دقائق وكتكون الكفتة ديالنا جاهزة. كيف ما كتلاحظوا هنايا أنا قدمت هاد الكفتة هادي مع شوية ديال الأرز الأبيض وسلطة خضراء، يعني الخضر الطازجة. ما يمكنليش نصور كلشي لأنه كيطيح الظلام دغيا وما ما كيبانش مزيان، فصورت لكم غير الكفتة كيفاش بانت. كنتمنى إن شاء الله الوصفة ديال اليوم تكون عجباتكم وتجربوها وتعجبكم. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.